السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي، أهلا وسهلا بكم في هذا شرح جديد من شروحات تكنيك بوك. لا تنسوا بالنقر على سبسكرايب للقناة والنقر على اشترك حتى يصلكم كل جديد القناة بإذن الله. اليوم سوف نواصل في دروس التي نقدمها باستمرار. وسوف ندرس كيف نغير الليفل. ما هو الليفل؟ يعني الأسلكة فيرجن. كيف نغير الأسلكة فيرجن؟ أولا تأتي إلى هنا إما من فايل وتختار السيتينج، ثم تذهب إلى الأبارنس بيافار، ثم سيستم سيتينج، ثم أندرويد SDK. ستجد من SDK بلاتفورم، تختار البلاتفورم الخاصة. نحن كنا قد ثبتنا الليفل 25، هي الأبي أي ليفل 25، وقد ثبتنا الآن 26، وسوف نثبت 27 وآخر نسخة من الليفل، وهي أندرويد بي ريفيو. يعني لماذا؟ لأن التحديث الأخير لجوجل بلاي للتطبيقات يجب أن يكون أقل شيء الليفل 26. سوف لن تقبل النسخ التي يتم برمجتها بالليفل 25 والأندرويد 7.1.1 نوفات. سوف يتم برمجتها بأندرويد 8.0 فما فوق. لهذا يجب علينا باستمرار تحديث تطبيقاتنا. طيب، تأتي إلى هنا، سواء تنقل على الشاو باكاج. هذه هي SDK بلاتفورم 26 والسوس فور أندر 26. تقوم بتثبيتها بالنقر أبلي، تنقل الأبلي يعني، ثم تبدأ تثبيت. نحن ثبتناها سابقا. كما يمكن إخراج SDK من هنا، من هذا الرمز. تنقر فقط، يظهر مباشرة من SDK. طيب، نأتي إلى الأندرويد ستوديو من البويلد جرادل. من الأسفل، من الأعلى، معذرة، تختار الكومبيل SDK فيرجن، تغيره من 25 إلى 26، وتغير أيضا البويلد تول فيرجن، هذا تغير من 25 إلى 26. تنزع، تتركه هكذا. لماذا؟ ثم تضع مؤشر الفأرة فوقه فقط ليظهر في الأسفل هنا 26.0.3. هذه آخر نسخة للبويلد تول فيرجن 0.3. أيضا التارجت SDK فيرجن هنا تغيرها إلى 26. لاحظ لو نتركها بهذا الشكل. لاحظ هنا يعني أيضا يجب تغييرها إلى 26. يظهر الخط الأحمر، هذا دليل على أنه يجب تغييرها. قم بمسح كل هذا ووضع 26. أيضا هنا قم بمسحه ووضع 26. ثم أقول synchronise project
وسوف نرى إن ظهرت أخطاء أم لا. طيب لاحظوا هذه الأخطاء. فايل resolve أندرويد سبورت ديزاين 26 سبورت، يعني هذا 26 هذا يعني install repository and synchronous project. طيب install repository نأتي إلى SDK. من هنا SDK tool repository show all. نختار Android repository. طيب ما هو الحل؟ نأتي إلى build gallery projects. نأتي إلى من أسفل من all projects، نختار من هنا ونضع هذا السطر maven متقاطر https maven.google.com، ثم نعمل try again. النسخة 26 ليفل اب ليفل 26، يعني هذه النسخة تتطلب لكي تسحب هذه ما بعد النسخة 26 للكم اندرويد سبورت لهذه الكومبيل. تتطلب المافن، تتطلب وضع هذا الرابط الذي يقوم بتحميل من خلاله يتم تحميل هذه النسخ. ننتظر عمل سينكرونيزيشن للمافن. سوف يعمل سينكرونيزيشن للمافن. للعلم نحن نعمل على نسخة أندرويد 2.3.3. طيب لاحظوا تم حل المشكل الأول. نأتي إلى البيلد، ثم نأتي من هنا إلى generate سينل اب. ماذا الكود الذي وضعناه؟ اوكي، ثم اوكي. نقوم من هنا. طيب فسوف نضعها في الديسكتوب، ننقر على فينيش، ليعمل ابيكي ريليز، إخراج ملف التطبيق على شكل ابيكي. طيب كما تشاهدون تم عمل سينكرونيزيشن بنجاح.
وتم حل جميع المشاكل الخاصة برفع الليفل من 25 إلى 26 خطوة بخطوة. وقد تم جنريت سينال اب بنجاح. أن يعمل جنريت سكسسفلي بنجاح. بهذا نكون قد انتهينا من شرح هذا الدرس. إلى الدروس القادمة انتظرونا. لا تنسوا بالضغط على سبسكرايب للقناة ليصلكم كل جديد القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.